التمرين التطبيقي نديرو التمرين التطبيقي الاول على داكشي اللي شفنا ديال الاتصال على في نقطه، الاتصال على مجال، الاتصال مركب دالتين. المهم داكشي كامل اللي درت واحد التمرين تطبيقي كيجمعهم كاملين. المهم دابا السؤال هو بين ان اف داله متصله في نقطه اكس 0 وعلى ار. بينوا ان متصله في اكس 0 هنا اكس 0 كيساوي 0 وعلى في نفس الوقت على ار. دابا ممكن تحبسوا الفيديو، تحسبوا لنا ديروا لنا الاتصال على في 0 وعلى ار. انا نمسح هذا الشيء ندير ديريكتومون الجواب. ندرسوا اولا الاتصال في النقطه اكس 0، نطبقوا التعريف، ممكن نديروا لا ليميت دو اف دو اكس اكسيتيرا. ولكن هنا فاش تكون عندنا سينوس دو اكس عندنا واحد الطريقه اللي هي تتسمى الماجوراسيون. عندنا مثلا عندنا سينو كيلكو سوا اكس ينتمي الى ار، عندنا سينوس دو اكس سينوس دو 2 sur x sinus de 2 sur x inférieur هذا تيكون inférieur ou égal à 1. pour x هنا خص يكون x différent de 0 باش تحقق لنا هذه. عاوتاني نمشيو نضربو في x، نضربو في x اون فالور ابسولي اللي درنا خدينا x فوا سينوس ديال 2 x أس 2 أصغر من لا فالور أبسولو دو x. لا فالور أبسولو دو a فوا لا فالور أبسولو دو b كتساوي لا فالور أبسولو دو a فوا b. يعني نديرو هادشي نديرو هنا باش نلقاو ديريكتومون x فوا سينوس ديال 2x sur x carré inférieur à la valeur absolue de x. هذه supérieure à 0 toujours la valeur absolue موجبة. يعني إلا خدينا لا ليميت دو x lorsque x tend vers 0 ديال هذه كتساوي لنا لا ليميت ديال هذه ولا ليميت ديال هذه ولا ليميت ديال هذه. إلا طبقنا لا ليميت اش نلقاو ان لا ليميت ديال لا فالور ابسولو كتساوي 0. دونك عندنا 0 x لا ليميت ديال لا فالور ابسولو سينوس ديال x. يعني ممكن ندخلو لا ليميت ديريكتومون x سينوس ديال 2 على x كاري اون فالور ابسولو اصغر من 0. واحد لا كونتيتي اونتر دو 0 يعني تي هادي غتمشي لنا للصفر، هادي غتمشي للصفر. وبالتالي لا ليميت ديال هادشي كامل ديال هادشي كيمشي للصفر فاش اكس يؤول الى الصفر. هذه هي الطريقه اللي خصنا نطبقوا باش نلقاو لا ليميت. دونك دابا الليميت ديال اكس ديال اكس ليميت ديال اكس سينوس سور اكس يؤول الى صفر كتعطينا صفر اللي هي اف دو صفر. وبالتالي اف متصلة في النقطة اكس 0 كتساوي لنا صفر. هذا هو الجواب اللي طبقنا في السؤال الاول ولا في لابارتي الاولى، ان السينوس ديال اكس دائما يكون اصغر من واحد. خصكم تعرفوا ان السينوس دو اكس دائما يكون اصغر من ناقص واحد. التغيرات ديالو في الروبير كتكون بحال هكا. السينوس ديال صفر هي صفر كدير بحال هكا.
سينوس هي دالة دورية كتكون هكا، المهم دالة دورية كتكون دائما أصغر من واحد، يعني ما كتفوتش واحد، وأصغر من ناقص وأكبر من ناقص واحد، أكبر من ناقص واحد، عاوتاني ما كتهبطش لتحت ديال واحد. دي هي اللي لا طبقنا في السؤال الأول. دابا نمشيو للسؤال الثاني ولا لا بارتي الثانية من السؤال اللي هي ادرس الاتصال على ار. اتصال على ار ديال اتصال على ار ديال هاد الدالة. باش ندرسو الاتصال عندنا الاتصال، درسنا الاتصال في زيرو في اكس ايكالا ا0، يعني دابا شكون اللي خاصنا غير ندرسو الاتصال على ار ايطوال، نحيدو الزيرو حيت عرفنا ان اف متصله في ار في زيرو، عفوا في زيرو، يعني ندرسو دابا الاتصال في ار ايطوال. نعتبر الداله اف كتساوي اف دو واحد، اف دو اكس مثلا، اف دو واحد اكس فوا اف دو جوج غون اف دو 3 اكس، بحيث نكتب هاد الدالات، نعرف اف دو واحد شنو هي ونعرف اف دو 2 وعاوتاني اف دو 3، بحيث اف دو 1 شحال؟ اف دو 1 كتساوي اكس، و اف دو 2 دو اكس كتساوي لنا سينوس ديال اكس، و اف دو 3 دو اكس كتساوي جوج على اكس أس 2. دابا نطبقو داكشي اللي شفنا في الخاصيات وعاوتاني ديال الاتصال المركب دالتين الى غير ذلك. هاد الدالة اف واحد دالة حدودية، اف واحد متصلة على ار لأنها دالة حدودية. اف جوج دالة متصلة على ار حسب الخاصية اللي عطيت لكم في الحصة الماضية، دالة متصلة على ار. هنا ممكن نزيدوها بالخصوص على ار ايطوال، لأن ار ايطوال انكلو دون ار، ضمن ار. عاوتاني هنا اف دو جوج دالة متصلة على ار وبالخصوص على ار ايطوال. علاش ندير هاد بالخصوص؟ لأن بغينا ندرسو الاتصال في ار ايطوال، يعني خصنا نذكرو ار ايطوال هنا، لأن عاوتاني ار ايطوال انكلو دون ار. اف 3 دالة متصلة على ار ايطوال، لأن دي دو اف ديالها هذه دالة جذرية، اف 3 هي دالة جذرية، يعني مجموع التعريف ديالها شنو هو؟ اكس أس 2 يخالف الصفر، اكس أس 2 يخالف الصفر، خص يخالف الصفر يعني ار ايطوال. مجموعة التعريف ديالها هي ار ايطوال، يعني متصلة على مجموعة تعريفها حسب الخاصية اللي درنا ديال الدوال، الاتصال ديال الدوال. دابا لقينا ان اف متصلة، اف 2 متصلة و اف 3 متصلة. دابا نجمعو هادشي كامل، وبالتالي اف غران اف اللي هي اف واحد كتساوي اف واحد فوا اف جوج غون اف دو 3 هاد الدالة اف مكتوبة على هاد الشكل، بحيث عرفنا اف شناهي، اف واحد عرفنا شناهي، اف 2 عرفنا شناهي، اف 3 عاوتاني عرفناها شناهي. دابا بغيت نقولو اف دالة متصلة لأنها على شكل فاش تكتب هاد العبارات كيعني بانك فهمتي اش كاين هنا، فهمتي اش كدير، يعني متصله على وبالتالي اف دالة متصله لانها
لأنها على شكل جدار ومركب دوال متصلة على ار إطوال. حسب داك الشيء اللي درنا، اف واحد متصلة لأنها دالة حدودية، اف سينوس اف جوج لأنها دالة متصلة على ار حسب الخاصية، 1 sur 2x هي دالة جذرية متصلة على ار إطوال، وبالتالي اف متصلة لأنها على شكل جدار، ها هو الجدار هنا، ها هو الجدار، ومركب، ها هو المركب، دوال متصلة على ار. دابا لقينا أن اف متصلة في اكس زيرو، وبما أن اف متصلة في اكس زيرو وعلى ار إطوال، لقينا متصلة في اكس زيرو اللي كيساوي لنا زيرو، لقينا متصلة في زيرو متصلة على ار إطوال، وبالتالي اف متصلة على ار. هنا حيدنا الزيرو وتبدنا انها متصلة على ار إطوال، وفي الاول لقينا ان اف متصلة في زيرو، يعني زيرو نزيدو ار إطوال ونلقاو ار، وبالتالي متصلة على ار. دابا نمروا لحاجة أخرى اللي هي تمرين تطبيقي جوج. نمشيو لواحد تمرين تطبيقي جوج. تمرين تطبيقي جوج نديرو على مركب دوال، مركب دالتين، نعتبر الدالة هنا ندير جوج، نعتبر الدالة اف المعرفة بما يلي، اف دو اكس كتساوي سينوس، هاد المرة ندير كوسينوس دو اكس بلس 2 زائد دو اكس زائد واحد اف دو اكس يساوي كوسينوس دو اكس أس 2 زائد اكس أس 2 زائد اكس زائد واحد. دابا هنا عاوتاني نحاول ما امكن نكتب هاد الدالة بواحد الشكل اخر اللي هو اف دو واحد، نكتبو على شكل اخر اللي هو اف دو واحد غون اف دو جوج دو اكس، بحيث اف دو واحد اكس كتساوي كوسينوس دو اكس، و اف دو جوج دو اكس يساوي لنا هاد البولينوم اكس أس 2 زائد اكس زائد واحد. دابا عرفت شنو هي اف دو واحد و اف دو جوج. اش خصني ندير؟ لدينا اف واحد، عفوا خصني نطرح اولا بعد السؤال ادرس اتصال اف على ار. ندرسو الاتصال ديال اف على ار. هاني دابا عرفت الدالتين اف واحد اف جوج. لدينا اف واحد، هنا اف واحد متصلة على ار، و اف جوج دالة. هنا خصني ندير التعليل علاش اف واحد متصلة على ار حسب الخاصية، لأنها دالة كوسينوس، وقلنا أنها كوسينوس دالة متصلة على ار، لأنها حسب، ممكن نكتبو هنا حسب الخاصية ولا راه معروفة. اف جوج دالة متصلة على ار لأنها دالة حدودية، وبالتالي اش خصنا نقولو؟ اف غران اف الكبيرة دالة متصلة، وبالتالي اف هذه دالة متصلة على ار
مركب دالتين. علاش هاد الدالة متصلة؟ لأنها مركب دالتين. داكشي اللي قلنا. علاش ما درناش داك الشرط ديال اف انكلودون اف؟ خصنا نديروه، خصنا نزيدو واحد الشرط هنا، مركب دالتين و اف، ولأن اف دو ار انكلودون ار. يعني اف دو ار الاولى اش تعطينا ار، و ار انكلودون ار. هنا الصورة ديال المجال فاش معرفة هاد الدالة هو ار، الصورة ديالو بواحد البولينوم هو نفسه، يعني هو ار. وعندنا مجموعة التعريف ديال هذه هي ار، وعندنا ار انكلودون ار، وبالتالي متصلة على ار. طبقنا الخاصية. هذا هو تمرين تطبيقي، ونتمنى تفهموا هادشي مزيان.